السلام عليكم متتبعي قناة المرأة الدريسية، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طريقتي في تحضير سيرو الحامض، كيجي رائع. تابعوا معايا المقادير والطريقه. اذن على بركه الله، عندنا الحامض حسب الكميه اللي بغيتي. كنغسلو مزيان وكنحيد كنحيد داك الوسخ اللي كيكون لاصق، لان كنخدم حسب الجلده ديالو الفوقانيه. غناخد واحد جبنيه ولا شي مول فاش غنخدم، وغنبدا نقطع في الحامض ديالي طرونش على هذا الشكل. بالنسبه لهذا السيرو فهو كيجي رائع رائع بزاف، نتمنى انكم تجربوه. ودابا غناخد دوك لي طرونش ديال الحامض غنستفهم، وغنبدا ندير طبقه ديال الحامض وطبقه ديال السكر او السكر سنيده على حسب. اللي عنده سكر سنيده يدير سكر سنيده، اللي ما عندوش سكر سنيده يدير غير سكر القالب، ولا فالقالب كيجي حسن. دابا غنبدا نستف السكر على هذا الشكل حتى يتغطى الحامض مزيان، وغنبقى على هذا الشكل. وهانتوما معايا حتى نكمل.
عامر المول عندي. ودابا راه كينزل لان السكر تقريبا كيذوب. هو كيطلق واحد السيرو غزال رائع، تقدري تستخدميه حتى هكا. دابا غناخذ الكوكوط، غندير الحامض ديالي في الكوكوط كيف ما كتشوفوا، وغنخليه على النار. بالنسبه للكوكوط فغديري الكوكوط بلا صفاره، غير يبان لك، غير تبدا الكوكوط كتعطي داك الصوت ديالها، وغنطفي عليها وهانتوما معايا. ودابا كيف ما كتشوفوا فانا طفيت على الكوكوط، وما غنحلها نوريكم الشكل ديال الحامض كيفاش كيولي. فكيولي السيرو احمر بحال، والحامض ما كيبقاش، يعني داكشي كلشي اللي في الحامض كيطلقوا. فالحامضه الطرونش فهي كتولي خاويه، ما كيبقى فيه والو. ودابا غنصفي السيرو ديالي وغنخليه في الثلاجه، فهو كيبقى مده طويله ما تيخسر ما والو. وهذا فكان الاشاره، فكيف ما قلت راه كاس تاع هاد السيرو كنديروه في لتر من الماء. انا كندير كاس في اطرة الماء، وكندير معاه اي ديسير بغيت. وهذا هو الشكل النهائي ديال السيرو ديالنا. نتمنى انه يعجبكم، ونتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم. الا عجبكم ما تبخلوش عليا بلي لايك، والا كنتو اول مره تزوروا القناه فمرحبا بكم، شاركوا معايا، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.